هلا وهلا وه وتعال يا حبيبي هلا وهلا وه كلام العار لا نقولو هلا وهلا وه ولا نقولو ولا نخونو هلا وهلا وه اتسوى اتسوى تبارك الله عليك. والفن ديالي بديتو من كنت صغير وبقيت نطور راسي بشويه بشويه حتى تعرفنا على حاجب صغير تعرفوا عليهم الجمهور ولينا الشرف تعرفوا على حاجب صغير وانا تعرفت عليهم وما تعرفوا عليا ومن بعد تعرفت على حاجب الكبير ديالنا فرحان اللي الشيخ ديالي الله يخليه لينا وانطلقت للفن ديالي الصوت جا راسو وكل زمو قال لك تبارك الله حاجب تيغني وصافي تسمات حاجب صغير. صحابي وخوتي هما اللي ساندوني منهم سيدي محمد بوهلال سي محمد فارسي هادو هما اللي تلقات عليهم حاجب صغير واللي زاد شهرها كاع وزاد بينها هو يوسف الزريقي صاحبي خويا كاع ماشي صاحبي راه في المكسيك تحية للجالية المغربية ودائما القبول وردة الوالدين والقلب خصو كلشي يكون من القلب إلا كان القلب بيض راه غتوصل كان قلبك حر أنت ومولاك أنت وزهرك أنت والقبول الجمهور ديالك كي داير وضروري اخويا ضروري تتابعها وضروري الحسد وضروري بحال كدوز ماشي هي جوسك الطوموبيل ضروري كتقرا وتعطيوك بيرمي فهمتي بحال هكا الدومين ديالنا انت كلشي على رضا الوالدين لا لا مرضي راه ما غاتخافش فهمتي وقت عليك عارف دابا هاد القوه وهاد الشيء ديال الحساد وديال الغيره وديال الله يهدي الواحد وصافي حنا متبعين طريقنا وربي ما غيخيبناش. حاجب داك السيد اخويا تنقول لك شيخ شيخ كبير لا من ناحيه الادب لا من ناحيه التواضع حاجته ماشي ديالو باش شيخ كبير العيطه يصوني عليك يهز التليفون ويصوني عليك يقول لك داك الشيء تبارك الله عليك راك غادي في الطريق الصحيح وكمل بالخير ومحبابك لداري ما خلاني ما نقول كنت غنفسل وزدت عطيت من شيخ كبير تيدعمني هادي ما دارش هادي دار وليا الشرف اخويا ضروري ولكن لقيت اقبال عنده كبير بزاف حسبني ولده والله العظيم وماشي غير المره الاولى ولا الثانيه مشيت عندو لدارو ديما الدار مفتوحه بوجهي ديما ولينا الشرف نكونوا مع الشيخ حاجب ونكونوا حتى حنا من التلاميذ ديالو. الزمور ديالي انا ديما معكم وانتم ديما معايا وتنتظروا الجديد ديال حاجب صغير ان شاء الله في اقرب وقت والانستغرام ديالي حاجب صغير واليوتيوب ديالي حاجب صغير وتبارك الله عليكم. الحمام يا الحمام اللي قدامي وفين غادي وفين غادي اديني معاك وين كنتي وحداني مزين يا شوف فيك واللي شافك يقول ديالي وفين غادي اديني معاك وين كنتي وحداني تبارك الله عليكم. وليدي يا وليدي هلا وهلا وه وتعالوا يا حبيبي هلا وهلا وه كلام العار لا نقولو هلا وهلا وه ولا نقولو ولا نخونو هلا وهلا وه اتسوى اتسوى تبارك الله. اشترك الان في قناة اشواق تي في وفعل الجرس ليصلك كل جديد وشارك الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي. اشواق تي في جريدة إلكترونية وطنية شاملة ومستقلة.